لا شنو ما اخلي واحد يشوفك. كان شنو ما تخليه ما تخليه يشوفنا هيجي ترميها. مصطفى ما تعرف تحب وهيك الحب، شو السالفة خوي؟ يلا بطلت بعد معها بعد. اي مو هيك كان، مو رمي هذا، شوف السالفة، driver متعرف عليه driver. يابا بعد ما عليه، ياخذ معهم شيء، ايش عليه يعني؟ ها؟ بعد ما عليه يعني. شلون يعني ما عليك؟ زين، والشخص اللي يتحرش بي شو تساوي له؟ ليش لا تحكي قدامي هيك؟ شلون؟ ما سمعك، ايش قلت؟ اقول لا تحكي قدامي هيك. ليش مصطفى؟ يا اخي ما اقبل، انا ما اقبل واحد يحكي هيك يعني قدامي، مثلا يقول شخص تحرش بي او شخص سمعني كلام، اموت اموت. الله لا يحرمني منك مصطفى، اول مرة القى الانسان اللي يفتهمني. مو قلت لك ليش تتلاقى بواحد، تلاقيها بالفضول. اي صح. انه انت عندك فضول، انا ما عندي فضول، هاي واحدة.